على صفحة وزارة الخارجية البلجيكية هناك استمارة يجب ملئها إذا كنت تريد العودة إلى بلجيكا. فبعد أن أصبحت مجموعة من المناطق خارج بلجيكا في المنطقة الحمراء، وكذلك لأن العدد كبير من الأشخاص الذين كانوا في المناطق الحمراء دخلوا إلى بلجيكا، فإذا كنت ترغب في دخول بلجيكا بعد إقامة ما لا يقل عن 48 ساعة في الخارج، سواء كنت في المناطق الخضراء أو البرتقالية أو التي تصنف في المناطق الحمراء، فيجب عليك أولا إكمال نموذج تحديد موقع المسافر. هذا نموذج يحتوي على معلومات حول الإقامة في الخارج وكيف سافر الناس. يعني هناك نموذج على موقع وزارة الخارجية يجب ملئه إذا أردت الدخول إلى بلجيكا حتى تحدد المنطقة التي كنت فيها. فحتى إذا أمضيت 48 ساعة خارج بلجيكا سواء في الاتحاد الأوروبي أو خارج أوروبا، يعني أنت مجبر بملء هذه الاستمارة. وهذه الاستمارة هي النموذج الرقمي، وهو ما يعرف بنموذج تحديد الركاب، والذي يجب على كل شخص يرغب في السفر إلى الخارج لأكثر من 48 ساعة تعبئته، والذي أصبح إلزاميا اعتبارا من فاتح أغسطس، وتم تطبيقه على الجميع بغض النظر عن وسائل النقل المستخدمة. يعني سواء كنت تريد العودة إلى بلجيكا بالطائرة أو السيارة أو القطار أو يعني يجب عليك ملء هذه الاستمارة حتى تتمكن من الدخول إلى بلجيكا، حتى إذا قضيت 48 ساعة في أي دولة خارج بلجيكا. فهذا بدأ استخدامه ابتداء من فاتح غشت يعني لبريمير أوت، ويعد هذا النموذج إلزاميا لأي شخص يزيد عمره عن 16 عاما وقضى أكثر من 24 ساعة في الخارج وعائد إلى بلجيكا عن طريق البر أو البحر أو الجو. وقال فينيسيان شارليز المتحدث باسم خدمات الصحة العامة SPF صباح الاثنين إن الحكومة البلجيكية تلقت بالفعل أكثر من 200 ألف نموذج رقمي، مشيرا إلى أن ما بين 1500 و 2000 شخص على أساس يومي جاءوا من مناطق حمراء، وكان لابد من اختبارهم لدى عودتهم وفرض الحجر الصحي عليهم لمدة 14 يوما. يعني هذا أصبح إلزامي. بالإضافة إلى ذلك وصل ما بين 7000 و 9000 شخص بصورة يومية إلى بلجيكا من المناطق البرتقالية، وهؤلاء مطالبون بالاتصال بطبيبهم العام لإجراء الاختبار، ولكن أيضا الحجر الصحي، ولكنه ليس إلزاميا كما هو الحال بالنسبة للمناطق الحمراء. يعني المناطق الحمراء مجبرين بعمل الاختبار الPCR، وده وجدوا بأنهم وكذلك مجبر عن عمل الحجر حتى يتأكدوا أنهم لم يصيبوا بهذا المرض. إذا كنت في المنطقة البرتقالية فمن الأفضل أن تتصل بطبيبك العائلة وتعمل الPCR، وإذا لم يكن بك مرض لست مجبرا بعمل الحجر الصحي. Contrôles lors des déplacements à l'étranger, tout dépend du pays et de son code couleur. Alors justement, ces règles sont-elles bien suivies par les vacanciers? Isabelle Heusen en a rencontré à l'aéroport de Bruxelles. Cécile et ses amis rentrent d'un séjour à Barcelone et visiblement, les consignes sont bien passées. On a été mis au courant. Après, en principe, on devrait faire un test chez notre médecin généraliste et aviser après. Donc c'est exactement ce qu'on va faire. Et tout ça, vous allez le faire? Oui, bien sûr. Cette maman était dans sa famille et elle aussi, elle suivra les mesures qui ont été imposées aux personnes rentrant d'une zone rouge. On doit faire le PCR et la quarantaine, mais je ne sais pas si la PCR sortirait négative, si on doit continuer à faire la quarantaine ou pas. Ça, j'ai pas bien compris. Mais hier soir, nos collègues de la radio, sans caméra donc, ont obtenu d'autres réponses à l'aéroport de Charleroi. Je vais rentrer chez moi et demain, je vais aller travailler. On surveille si on a des symptômes, sinon on reprend comme avant. Et pour tous ceux qui rentrent de vacances, ce formulaire est dorénavant obligatoire. Une fois rempli, on reçoit un mail et surtout un code. Vendredi déjà, alors que ce n'était pas encore obligatoire, 20 000 vacanciers sur le chemin du retour l'avaient rempli. Samedi, jour où cette mesure est entrée en vigueur, ils ont été 120 000 et dimanche 68 000, soit pour l'instant un total de 208 000 formulaires dûment complétés, ce qui ne semble pas trop mal pour ce premier grand retour de vacances. من يحتاج إلى الحجر الصحي لا يزال قيد التطوير. وقال بيدرو فاسون من وزارة الصحة لصحيفة هيت تيوسيلاد من خلال جمع البيانات من تتبع الاتصالات واستمارات السفر والمختبرات يمكننا معرفة يعني تتبع من يحتاج إلى الحجر الصحي لا يزال قيد التطوير. وقال
بيدرو فاسون من وزارة الصحة لصحيفة هيت نيوسي بلاد من خلال جمع البيانات من تتبع الاتصال واستمارات السفر والمختبرات يمكننا معرفة من لم يتم اختباره بعد، مشيرا إلى أنه قد يكون هناك أيضا تعاون بين السلطات المحلية. وأضاف: لا تزال أرقام خدمات الصحة العامة دون المستوى، حيث أظهرت التفتيشات أن العديد من الأشخاص لم يكملوا النموذج الرقمي قبل عودتهم. على سبيل المثال، قامت شرطة المرور يوم السبت بفحص 51 مركبة على الطريق السريع E40 في أندنكيرك، منها 18 فقط أكملوا النموذج. وتؤكد المتحدثة جانا فيرديم من الشرطة أن الأخيرة ستقوم بتغريم اعتبارا من هذا الأسبوع أي شخص لا يقوم بتعبئة النموذج الرقمي. يعني الأشخاص الذين يريدون العودة إلى بلجيكا سواء حتى بالسيارات، وإذا وجدت الشرطة أنهم لم يتموا تعبئة هذا النموذج فسوف يعرضون إلى غرامات مالية. هذا ما أكدته السلطات هنا ببلجيكا. هذه الغرامة قد تصل إلى 250 أورو. يعني هنا أصبح إلزاميا حتى تتمكن الدولة من تتبع الأشخاص الذين ذهبوا إلى المناطق الحمراء أو البرتقالية ومعرفة من هم مجبرون بعمل هذا الفحص للPCR. وكذلك الحجر. يوم الجمعة الماضي حدثت فوضى في محطة أوستوند حيث وجد آلاف السائحين أنفسهم. يعني الذي حصل في محطة أوستوند أن في مساء يوم الجمعة الماضي حدثت فوضى في محطة أوستوند حيث وجد آلاف السائحين أنفسهم عالقين بالمحطة. وحسب ما ذكرت شركة لا SNCB يعني شركة السكك الحديدية البلجيكية، تعطلت حركة القطارات بعد توقف القطار في جابيك، ونتيجة لذلك تجمع الآلاف من السائحين في respecter le port du masque. Laurent Van de Berg. Gare d'Ostende hier soir, une marée humaine de plus d'un millier de personnes filmées et diffusées sur les réseaux sociaux. La bande-son est sans équivoque, la foule est agitée, certains courent vers le quai, les autres sont maintenus derrière des barrières nadars. Face à ces images, la foule compactée, le virologue Mark Van Rans réagit agacé sur Twitter. Ça ne va pas marcher comme ça les amis. Côté de la SNCB, on regrette la situation liée à un incident sur la voie. Vers 19h30, on a eu un train qui s'est arrêté en pleine voie entre Ostende et Bruges à cause d'un problème de signalisation sur le réseau ferroviaire. La police a décidé de stopper complètement le trafic ferroviaire sur ce tronçon et donc aucun train ne pouvait plus desservir la gare d'Ostende. Donc on a dû attendre 21h30 pour rouvrir les deux voies et à ce moment-là, les personnes qui attendaient en fait un train pour rentrer de la mer chez elles ont pu se disperser dans les différents trains. La tension est importante, la foule pousse les barrières. Séverine était à la gare, elle nous envoie ces images. Ça a été très mal géré au niveau de la SNCB et au niveau de la police. Si par les haut-parleurs on aurait entendu qu'il y avait un train qui était en panne, que tout allait rentrer dans l'ordre, qu'un deuxième train arrivait, s'ils avaient expliqué tout ça, les gens se seraient mis sur les quais de part et d'autre, on se serait calmé. Mais là, ne sachant rien, tout le monde s'est bousculé pour rentrer dedans, évidemment. Donc mauvaise communication, et ça c'est comme à chaque fois. Pour le bourgmestre d'Ostende, l'offre de train est trop importante par rapport au nombre de retours. Nous avons déjà eu des contacts avec la SNCB et donc Madame du Tordoir, mais aussi avec le ministre Belot. Nous devons travailler à un plan de sécurité et mettre en place des mesures évidentes et ne plus faire venir de trains en plus à la côte. La responsabilité de la SNCB, ça n'est pas de dire qui peut aller à la côte ou non, ou de limiter le nombre de personnes qui va à la côte. Si on veut limiter l'afflux de personnes vers certains endroits à certains moments, c'est vraiment une décision claire que doivent prendre les pouvoirs politiques locaux, provinciaux ou fédéraux pour pouvoir réguler le nombre de personnes qui va vers un endroit. Un plan clair est donc nécessaire. Une chose positive dans le chaos, le port du masque était, semble-t-il, bien respecté. ومن جانبه أعرب عمدة مدينة أوستوند بارت تومويل عن عدم رضا نهائيا عن نهج شركة لا SNCB ويطالب الأخيرة بخطة أمنية قصيرة المدة. وقال العمدة يوم الأربعاء ستكون هناك موجة حر أخرى ونتوقع الكثير من الناس على الساحل مرة أخرى.
طالبا أنه لا يوجد حل، فأنا لا أريد أي قطارات إضافية لأوستوند، لأن في أوستوند عندما تعطل القطار أصبح الآلاف يتشاجرون للصعود إلى القطار الذي جاء أخيرا مخافة أن يبقوا طيلة المساء في محطة القطار بأوستوند. لذلك الآن يطلب عمدة أوستوند ضمانات من شركة القطارات بعدم الاتيان بمجموعة كبيرة من القطارات حتى لا يأتي الأشخاص بكثرة إلى شاطئ مدينة أوستوند الذي هو يحج إليه العديد من الناس، خصوصا في هذه الفترة التي أصبح الجميع لا يسافر كثيرا بسبب هذا المرض. وبالنسبة للذي حصل في مدينة أوستوند مساء الجمعة عندما وجد آلاف السائحين أنفسهم عالقين في محطة قطار أوستوند، والعمدة يطالب ضمانات، منذ تلك الفترة عمدة مدينة أوستوند يطلب ضمانات حتى لا يحصل نفس الشيء الذي حصل كما ذكرته سابقا في فيديو سابق، حيث ما زال عمدة أوستوند بارت تومويل يطالب بعدم توجيه قطارات إضافية إلى مدينته حتى تجد شركة السكك الحديدية لا SNCB على حل نهائي. ووفقا لسلطات المدينة التي ستستقبل 15,000 شخص فقط على شواطئ أوستوند اعتبارا من هذا الأسبوع، وذلك بعد أن جعلت المدينة التسجيلات إلزامية في محاولة منها لمنع الازدحام مع ارتفاع درجة حرارة الطقس في بلجيكا. وبدءا من الخميس 6 من شهر غشت أغسطس أو أوت وحتى الأحد 9 من شهر أغسطس غشت، يجب على أي شخص يرغب في التوجه لأي من شواطئ الساحلية الثلاث التسجيل لدى سلطات المدينة. وحسبما ذكرت المدينة التسجيلات ضرورية لأولئك الذين يرغبون في دخول شواطئ كلاين ستراند وغروي ستراند وغروت ستراند، في حين أن دخول شواطئ المدينة السبعة الأخرى لا يزال مفتوحا بدون تسجيل. التسجيلات مجانية ويمكن إجراؤها سواء عبر موقع الإنترنت الخاص بالمكتب السياحي بالمدينة أو بالاتصال على الرقم 0862 167. ويأتي هذا القرار بعد حدوث مشكلة فنية في السكك الحديدية يوم الجمعة الماضي، مما أدى إلى اكتظاظ محطة قطار أوستوند بآلاف الأشخاص الذين حاولوا الهروب من درجة الحرارة العالية والتي وصلت إلى 36 مئوية. هذا ما حدث بالنسبة لمساء يوم الجمعة في الاكتظاظ بسبب تعطل قطار الذي لم يأتي في الوقت المناسب. هذا ما سنراه بهذا الفيديو. وفي نهاية الفيديو أتمنى لكم الصحة والعافية وإلى اللقاء في فيديو جديد، وأهلا بكم دائما بقناتي فرح إونيفير.